مارغريتا اتصلت وقالت إنه أخوها بالمينا، قال عنده شحن بالسفينة، عم يبعتوا حمولات على الاتحاد السوفيتي. بس أنا حاسة... أنا ما سألتك أنت شو حاسة. مفكرني وحدة بسيطة؟ ما بيهمني إذا كنت بسيطة أو لا، لا تزعجيني. لازم تزبط. أنا طلعت حامل سيرجي. عادي، بتصير مع النسوان. استني، من مين حامل؟ ما بعرف كيف بدي فهمك. فيك يعني تسمي هالشي نظرية الحب. نظرية الحب؟ أنا كتير بحبك، بس بنفس الوقت بحب سيرجي كمان. بالحقيقة بحبكن اتنيناتكن. ألبرت، تعال نعيش مع بعض إذا بتريد. تعال. أنت وعيانة لكلامك؟ أسبوع بتعيشي معه وأسبوع معي؟ بدك نعيش ببيت واحد وبدك يانا نكون متفاهمين؟ بصير يعمل لي تماثيل، بالمقابل أنا بعطيه أفكار حلوة، والمسا منصير نتخانق عليكي. معقولة؟ تعرف شغلة ألبرت؟ واحد من أعظم الشعراء السوفييت اسمه فلاديمير مايكوفسكي كان عايش مع حبيبته ليلي بريك، وكان معهم زوجة أوسيب بريك كمان. ما في داعي تحكي لي هالقصة لو سمحتي حبيبتي. مستحيل أقبل بهيك شي. بالأول كنت قبلان لأنك وقتها كنتي عشيقتي وما في شي رسمي، بس هلأ لا. هلأ لازم تكوني واضحة معي. يا هو يا أنا، اتفقنا؟ هالوضع ما بيناسبني. تشرب؟ لا شكرا. اترك هاد من إيدك وأقعد. في شغلة بدي أحكي لك إياها، يمكن ما تهمك كتير، بعرف هالشي. طلعت حامل. مين هي؟ غالينا. عن جد؟ يا بنت، بعرف انك واقفة فوق وعم تتسمعي علينا، بقى لا تحاولي تتذاكي علي. بس طلعتي ذكية عن جد. برافو عليكي، استغليتي الوضع منيح. كنتي بتعرفي انه زوجة النحات رح تروح بمهمة لعند اينشتاين، وطبعا النحات المسكين رح يصير وحيد وما رح يتحمل. بتقوم البنت الفقيرة بتعمل معه علاقة وبتحبل منه، هيك تتحقق مصالح الكل وخاصة المخابرات. بكرة بتتركيهم وبتعيشي مع زوجك اللي عنده منحوتات كتير، بتبيعي له منحوتاته وبتصيري وحدة من الأغنياء. لا كمان تحكي معي هيك مدام مارغريتا، أنا كتير بحبه لسيرجي. حب شو هاد؟ أنت اللي اجيتي بوقتها. أنت ناديت لي. مو هذا المهم هلأ. منيح. شو كنتي مفكرة؟ إنه أنا ما عندي أولاد لأنه أنا ما بدي؟ زوجي في عنده مشكلة، والدكاترة هن اللي قالوا هالحكي. أنا ما خبرتك مشان ما تزعل. لهيك يا عزيزتي بهنيكي بالبيبي اللي ما منعرف مين هو أبوه، بس متأكدين إنه مو سيرجي أبوه. انقلعي من بيتي. ما رح أنقلع، مو على كيفك، وما فيكي تعملي هيك. غلطانة، صدقيني. الشغلة على كيفي ومبلا فيني ساوي هيك. يلا لشوف، انقلعي.
روحي من وجهي. نقلعي. تعرف سيرجي، انت غبي. يا سادة، أنا ما بدي أحكي لا عن الشيوعية ولا عن الاشتراكية. كل واحد فيكن عنده رأيه الخاص بهالموضوع وهو حر. بس أنا بدي أحكي عن شعب عظيم لدولة عظيمة، واللي عانى من خسائر كبيرة، واللي عانى من وجع عظيم. أنا جزء من هاي الدولة، وأنا قدرانة حس بهالوجع. لازم نحط إيدينا بإيدين بعض. الوطن بده ولاده، لما الوطن يكون عم يتوجع أكيد ولاده بيوقفوا معه، وطبعاً هنن اللي بيداووه. آخر شيء أنا حابة أتشكر كل اللي لبوا دعوتنا وإجوا لهون بهاليوم، وبتمنى تكونوا فهمتوا كل شيء حكيته. شكراً لكم. كل شيء تمام حبيبي؟ ايه كل شيء تمام. مدام، حبيت خبرك إنه نحن مستعدين نتبرع لروسيا ب100,000. شكراً لك، هذا من ذوقك. عفواً. وأنا مدام بتبرع ب200,000. هذا لطف كبير منك، أنا عن جد بتشكرك. العفو. نحن جهزنا لكم حفلة صغيرة، تفضلوا لو سمحتوا، رح نكمل السهرة. وهي الغنية مشانكن. Не уходи, побудь со мною. Здесь так отрадно и светло. Я поцелуями покрою уста и очи и чело. Я поцелуями покрою уста и очи и чело. هاد كان جزء صغير. مثل ما بتعرفوا روسيا دولة عظيمة، أكيد، ونحن لازم نخدم دولتنا. واجبنا نساعدها. السيد روبرت عم يستناكي، تفضلي مشان وصلك. سيد روبرت، قلي شو وينه سيد روبرت؟ هلا بجاوبك، تفضلي معي. انتوا لوين اخديني؟ عن إذنكم. اتركوني. اطلعي لشوف. يلا، لا تطلعي صوت. أنا زوجها وعندي الحق إني أعرف. أعطيني حدا أقدر أتفاهم معه. شو عم تقول؟ صار لي ساعة عم أشرح لك وعم أقول لك إنه اللي اعتقلوها مرتي. كيف ما دخلني؟ لك مين دخله؟ قل لي مع مين لازم أحكي يعني؟ اسمعني، بطلع على الشارع وبصرخ وبنص ساعة بلم كل صحافة نيويورك، ووقتها كل العالم رح يعرف. ألو ألو، حقراء.
تفضلي. بتشكرك. معقول انت بردانة؟ ما انت من روسيا وهي بلد بارد كتير. منشغل التدفئة. وبالسجون؟ ولا مرة فتت على السجن. أنا بطالب بالمحامي تبعي وممثل السفارة السوفيتية. ما فيني اجيب لك لا المحامي ولا ممثل السفارة، هذا ما موضوع شخصي وما معك هوية روسية. كل اللي بتملكيه وراء مؤقتة أمريكية وبس. انت صار لك زمان عايشة هون وما معك أي شيء بيثبت انك روسية. وطني الأصلي روسيا. إيه؟ هذا هو أهم شيء يا مدام مارغريتا. حضرتك ما عم تفهمي أبداً إنه بلدك معاد الاتحاد السوفيتي، وأنت مستعدة تشتغلي بأي طريقة مشان الوطن ومصلحة روسيا. قصدك عن التبرعات؟ بلا ما نحكي عن هذا الشيء، تعي نتفق إنه على أساس أنت حكيتي لي عن كل هاي المواضيع اللي بتتعلق بتجميع المصاري وعن الأكل والأغراض لوطنك والتبرعات. أنت بتعرف كل هذا اللي عملته؟ هدول بعرفهم، بس شو رأيك هلأ نحكي عن الجانب الثاني من شغلك مدام؟ ما عم افهم عليك. شو يعني جانب تاني من شغلي؟ لما تقرري تحكي بنلتقي. هلأ عن إذنك. استنى شوي، بدك تخليني قاعدة هيك بهالبراد؟ هي أساليبكن؟ هي أساليب هي. أنت مو جاي على بالك تحكي هلأ. عن شو؟ عن شو بدي أحكي معك؟ قلي. رح أقلك. بدك تحكي لي عن هدول. أنا هلأ بدي أعرف كل شيء. شو هاد؟ أينشتاين؟ وهي صورة رفيقتي إلين. شو بدك تعرف عنهم؟ أنا بدي أعرف كل شيء عنهم. شو يعني بدك تعرف كل شيء؟ احكي شو اللي بدك إياه بالضبط. فكري وقرري وخدي وقتك، وبس تعرفي شو بدي بنلتقي مرة تانية. الو، مين عم يحكي؟ بس انا بدي اشوفها. استنى، وقديش يعني؟ انا لي 3 ايام ما شفتها. طيب ماشي، اسمع، اذا عملوا شي معها او فكروا يأذوها راح اكتب لستالين يعلن الحرب. ايه، منشان تفهم هذا الشي. طيب ماشي، بستنى. ماشي، شكرا، بنحكي بعدين. مارغو، انتي منيحة؟ ايه، كل شي منيح. شي غريب، انت كنت بالجامعة وانا مالك كان جاي على بالي روح على نيويورك مع رفيقتي. اتصلت فيها ورحنا على المحطة، وعلى الطريق انكسر كعبي، كانت رح تنكسر رجلي. مشان هيك رجعت على البيت وشفت ناس كتار ما بعرفهم كانوا معبيين البيت، ولما شافوني هربوا مثل ما بتهرب القطط لما تخاف، راحوا بسياراتهم. ما بعرف ليش هيك عملوا. يمكن إذا منترك البيت ومنطلع بيكون أحسن. مارغريتا، وشو دخل مارغريتا؟ ما دخلها، بس قصدي في شي صاير معها. شو اللي عم يصير؟ أنا بطالب إنه تطلع مارغريتا بأسرع وقت. على أي أساس؟ اسمعني، أنا بعرف كتير منيح بالقانون، وبعرف إذا ما طلعت كيف اتصرف. مشان هيك بلا ما نضيع وقت، أنا رح أعطيك ورقة فيها كل شي ومكتوب عليها شو بده يصير. يعني لازم السيد جوفر ما يرفض طلبي بإخلاء سبيلها، وأنا متأكد إنه ما في أدلة عندكم لتوقفوها، لهيك لازم تطلع من هون وبسرعة. بس بلدنا قدم لك كتير شغلات. مو أكتر من أمي وأبي، تأكد من هالشي. تعرف شغلة، الوطن هو الأهم. هذا مو من ضمن صلاحياتي. أنت رح تضطر تحكي مع السيد جوفر مشان هالشي.
نعم. ألبرت؟ وأخيرا اتصلتي. رح تجي؟ لا. لا تبكي حبيبتي، لا تبكي. لا تخليني أزعل. على مهلك، شوي شوي. يلا قربنا نخلص. خلينا نغطيهم بالقش. حمول معي. على مهلك. هدول مبلولين، خلينا نغيرهم. اترك هدول وروح جيب غيرهم. ماشي استاذ. مارغريتا، بتعرفي شو حاسس؟ حاسس حالي خلقت من أول وجديد، مثل أيام الطفولة. منفيق الصبح منشوف ضوء الشمس ونكون مبسوطين. معي حق مو؟ وأخيرا رح حبيبي نرجع بكفي. للوطن. خلصنا. الناس كانوا عم يحكوا إني مجنون لأني راسلت ستالين. أصلا هو شخصيا بعت لي السفينة لتاخذني. هو بيقدر الفنانين، بس الناس مو شاطرة غير تحكي على بعضها. بس الحقيقة هو شخص كتير كتير منيح وبيقدرني. مرحبا مدام مارغريتا. أهلين. كنت عم دور عليكي. وصلتنا الحمولة يلي بدكم تبعتوها. وانتوا لكان بتشتغلوا بهذا الشيء؟ ايه بصراحة هاد شغلي الرئيسي. في معي حدا بتعرفيه، هو بالسيارة مو بعيد. شو رأيك تروحي معي تشوفيه؟ طمن، لا تقلق علي. مرحبا، كيفك؟ شو الشيء المهم يلي بدك تحكي معي؟ أكيد بتتذكر إني حابة أتعرف عليك. ما بعرف إذا نسيت. لا ما نسيت، بس أنا فكرتك بوقتها. كنت مفكرني جاسوسة. بعدين عرفت عنك شيء تاني. والقصة تبع السجن كمان، معناتها أنت كنتي جدية وأنا كنت غلطان. أنت ما عم تلفي وتدوري، وبتمنى أكون عند حسن ظنك. معناتها أنت عم تشتغلي لصالح دولتك. إيه. أنا فكرت بهذا الموضوع، صعب وخطير إني أعطي مفتاح هيك سلاح لدولتك. هلأ بصراحة أنا ما بعرف شيء بخصوص حب ستالين للسلام. كمان إذا ما أخذوه رح يكون الخطر أكبر. ما بتتخيلي قديش غريب هالشي. وجود هالسلاح بإيد دولتين بيمنع العالم من مشكلة عالمية. غير هيك ممكن تقوم حرب عالمية خلال فترة قريبة مو بعيدة. بتعرف، عن جد أنت شخص عظيم. عم حاول إني صدقك. شوفي أنا بحاجة لوسيط يكون أمين. ليك أنا بكون الوسيط، خاصة إنه أيامي صارت معدودة هون. إيه نحن لازم ندير بالنا لأنه في عالم عم تراقبني. إذا بدك فيك تروح لعند أينشتاين وتطلب منه إنه يجي يودعني. هي أحسن طريقة. حالياً ما في قدامنا غير هالطريقة الوحيدة، بس لازم ندير بالنا بكل خطوة. الجو بهالكم يوم بيقرف. صار لي أسبوع بالفرشة مرضان. تعرف شو ألبرت؟ خود هذا الدواء، أكيد رح يفيدك. ماشي بجربه. بس بتعرف هالدواء بياخدون النسوان. إذا حبيبتك مريضة صدقني بتاخد حبة منه بتتحسن. مع الأسف هي تركتني. أنا مو شاطر بقصص الحب والغرام، بس بتعرف شو سمعت؟ قال هي وجوزها راجعين على روسيا خلال فترة قريبة، وراح يطلعوا بباخرة خاصة. ما بدك تروح لتودعها؟ مشان جوزها ما بدي.
رح يتضايق. ايه اكيد معك حق. بعتذر. عفوا، ليش ما قلت لي؟ كنت أنا وصلتك. القطار أحسن لأنه الروحة بالسيارة بهالجو مو منيحة. مشان هيك أنا رايح بتاكسي، الشوفير عنده خبرة، لأنه أنت ما بتعرف كتير بالطرقات. أروح معكم؟ ليش؟ نحن رايحين نزور قرايبنا. مين هو؟ مو كأنك صاير عم تكتر أسئلة؟ ارجع على البيت فريدريك. هلأ راحوا بالتاكسي. ما بعرف، كان حامل بإيده شغلة كأنها هدية. ما في حدا، يلا امشوا. يا جماعة، باسم السفارة ودولة روسيا وباسم الرفيق ليدفيدف شخصيا وبالنيابة عنه، مسموح ترجعوا على بلدنا بصفتكم مواطنين. بهنيكم من كل قلبي يا جماعة. تفضلوا الجوازات، وبعتذر على التأخير. شكرا. توصلوا بالسلامة. آسف مدام. مو مشكلة. تعرف أنا مليت كتير هون، بلدنا أحلى. أكيد، هداك وطنكن. بآخرتكن رح تنطلق الساعة 3 والسيارة على الطريق. أنا بعتذر منكن، مضطر أترككن. تشرفت معرفتك. شكرا. بالسلامة. شكرا. بروفيسور، أنا سعيد لأنك عم تحضر حفلتنا المتواضعة. ما فيك تتخيل قديش مبسوط لأنك أجيت. هاد شرف إلنا سيد أينشتاين. هذا شرف إلي كمان. يمكن ما بتعرفي بس جوزك أفضل تلميذ عندي. كأنه تأخرت السيارة، مو هيك؟ استنينا كتير، وقديش رح نستنى؟ أعطيني هويتك لو سمحت. شو؟ هويتي. لحظة، عم دور عليها. لحظة، وينها؟ ما عم لاقيها. شوف، هذا أنا، ليك أينشتاين. ممنوع تفوت بدون هوية. كيف؟ أنا اتركه يفوت. حاضر. شكرا. تفضل فوت. بالإذن. مارغريتا، روحي ودعيه، اجا من شانك. وادعيه، يمكن ما عاد تشوفيه بحياتك. عالبيت. صار لك شي؟ انت منيح؟ وقف شوي شوي. ليش كنت هيك عم تركض؟ قوم خليني شوفك. شو هالوقعة هي؟ اللي عم يوجعك شي؟ وجعتني رجلي. مرحبا. هي شوكولا كتير طيبة. شكرا كتير إلك. يلي بتحبيها؟ لسه متذكر؟ ايه طبعا. متذكر لهلأ نوع الشوكولا اللي بحبها؟ ليش قاعدين على الأرض؟ قومي. تعرفي، خسارة، كنا رح نكون مبسوطين. لا، انت عندك الشغل تبعك والنظريات،
عندك حياتك، بس سيرجي هو ما عنده حدا غيري وأنا بساعده بفنه، وقدرنا نضل سوا. نحن ما فينا نغير شي، خلص هيك أحسن للكل. عن جد غريب، يعني قصدي اللي صار حبيت وحدة ذكية وحلوة وانبسطت كتير. منيح ما تزوجتك لأنه في شي غلط. بالعيلة لازم يكون في واحد ذكي، بس واحد، الرجال. شو اللي عم يصير لي؟ أوقات بس أحكي بحس حالي نسيان مين أنا. أنت أينشتاين. إيه مزبوط، هذا أهم شي. هي الشوكولا، بس ليكي شو؟ لا تفتحيها، قصدي افتحيها بس توصلي. وهنيك بده إياه. شو هي؟ هي الساعة كسرتها وسويت هالشي قصداً، كنت حابة وقف الوقت. أنا كعالم بحب قلك إنه ما فيكي، مستحيل يوقف. لحظة، ليش ما عم تنشال؟ خلي هي معك، ذكرى مني. ضل اكتب لي، ماشي؟ إيه طبعاً، أكيد. لا تنسى تكتب لي رسائل دائماً. أنا وألبرت ضلينا نتراسل لحد ما هو مات، وبعدين مات سيرجي. عشت بوحدة من بعضهم، وكل اللي بقيلي منحوتات سيرجي ورسائل أينشتاين وأشعاره، وبقي معي ملف القنبلة الذرية بعلبة الشوكولا اللي عطاني إياها. ألبرت كان شخص بسيط كتير وعالم عظيم، طلع معه حق بكل شي. الحب ما له نهاية ومو مفهوم، هيك كان يقول. الحب هو يلي منع العالم من حرب نووية، هو يلي بيقود العالم كله. الحب الشي الوحيد اللي ممكن ينشر السلام بالعالم. إيه، بالحب منساوي كل شي، وبس الحب هو يلي بيخلي الحياة تستمر. هاي كانت قصتي مع زوجي وحبيبي.